بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنتكلم عن حاجة اسمها العائلات النصية. في البداية لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي وبالنقد الكتابي والنقد النصي يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. في البداية يعني ايه عائلات نصية؟ عائلات نصية معناها باختصار ان في مناطق جغرافية معينة في حوض البحر الأبيض المتوسط هي المختصة بإنتاج مخطوطات العهد الجديد. وبما ان هذه المناطق الجغرافية كل منطقة متصفة بصفات معينة بتميزها، فده بيؤدي الى ان المخطوطات اللي هذه المنطقة بتنتجها كلها شبه بعض بطريقة معينة، وبتختلف مع المخطوطات اللي من انتاج مناطق اخرى بطريقة معينة. من ابرز الصفات اللي كانت بتخلي مخطوطات منطقة معينة مميزة بشكل كبير جدا عن مخطوطات منطقة اخرى جودة النساخ ومدى احترافهم. فكان معروف مثلا ان في الاسكندرية بسبب وجود مكتبة الاسكندرية وبسبب وجود مدرسة الاسكندرية اللاهوتية كان في نساخ محترفين شغالين في هذه المنطقة. فبالتالي العلماء متفقين على ان مخطوطات منطقة الاسكندرية اجود بكثير جدا من مخطوطات تم انتاجها في مناطق اخرى. كذلك احنا عارفين ان في بعض المناطق بدأت تنتج المخطوطات قبل مناطق اخرى، فكذلك العلماء عارفين ان منطقة الاسكندرية كانت من اقدم المناطق اللي بتنتج مخطوطات الكتاب المقدس. فبالتالي المخطوطات اللي بترجع لمنطقة الاسكندرية تعتبر من اقدم واصح المخطوطات. من ضمن الحاجات اللي كانت بتميز مخطوطات منطقة معينة عن اخرى المشاكل اللاهوتية اللي كانت موجودة في هذه المنطقة. فبالتالي احنا عارفين على سبيل المثال ان منطقة الاسكندرية كان بيدور فيها صراعات كثيرة جدا عن ألوهية المسيح. فبالتالي بنلاقي بعض النصوص اللي بترجع لمخطوطات منطقة الاسكندرية بتحتوي على بعض القراءات او على بعض الاشكال بتساعد على دعم ألوهية المسيح، وهذا الشكل مش موجود في اي مخطوطات اخرى لمناطق اخرى. كذلك بنجد ان بعض المناطق ايضا كانت بتتصف بثقافة معينة وبطريقة كتابة معينة وبسبيلنج معين زي ما احنا عارفين في الانجليزي الامريكي والانجليزي البريطاني. على سبيل المثال كلمة color بتتكتب بالطريقة الامريكية غير ما بتتكتب بالطريقة البريطانية. كذلك ايضا في المخطوطات اليونانية بنجد ان بعض المناطق الجغرافية كانت بتكتب الاسماء مثلا بسبيلنج مختلف، وكانت بتختصر بعض الكلمات بطريقة مختلفة، وكانت بتكتب سبيلنج بعض الكلمات بطريقة مختلفة. ففي النهاية العلماء اكتشفوا ان في مناطق جغرافية معينة هي اللي مسؤولة عن إنتاج المخطوطات. هذه المناطق متصفة بصفات بتخلي هذه المخطوطات شبه بعضها جدا ومختلفة عن المخطوطات اللي تم إنتاجها من مناطق أخرى. لكن يجب التنبيه على كل حال إن مش معنى إن بعض المخطوطات تم إنتاجها في مكان واحد إن ده معناه إن هذه المخطوطات شبه بعض إلى درجة التطابق، بل بالعكس. بنجد على سبيل المثال ان في حاجة اسمها المخطوطة السينائية وحاجة اسمها المخطوطة الفاتيكانية. العلماء شبه متفقين ان المخطوطة السينائية والفاتيكانية اتكتبوا في الاسكندرية، ومع ذلك بنلاقي بين المخطوطين اكتر من 2000 اختلاف. نفتح مع بعض كتاب عبد المسيح ستيفانوس تقديم الكتاب المقدس تاريخه صحته وترجماته، طبعة دار الكتاب المقدس صفحة رقم 46. بيقول: ومن منطلق تعرض الكنائس في البلاد المختلفة لهذه التيارات ولظروف مختلفة تبلورت مميزات طفيفة جدا في النصوص يشير إليها العلماء بأسماء النص السكندري، ويطلق عليه البعض اسم النص المحايد، والنص القيصري وهو يختص بالأناجيل فقط، والنص البيزنطي أو الأنطاكي، والنص الغربي. ولعله من المناسب أن نذكر أن النص البيزنطي ظل لوقت طويل أساس الترجمات المختلفة، ومنها ترجمة البستاني فان دايك، إلى أن ظهرت مخطوطات هامة. فهو هنا في هذا الاقتباس بيشير إلى نقطتين أشرنا إليهم.
ان بسبب بعض الهرطقات او ظروف لاهوتية او صراعات لاهوتية معينة في مناطق جغرافية، ده ادى الى ان المخطوطات اللي من انتاج هذه المناطق نصوصها متأثرة بهذه الصراعات. كذلك ظروف مختلفة ايضا ادت الى ان مخطوطات مناطق معينة بقت كلها تتشابه مع بعض بطريقة معينة، وبتختلف عن مخطوطات تم انتاجها في مناطق جغرافية معينة. المرجع ده بيذكر 4 عائلات نصية رئيسية، ويجب ان نعلم ان في بعض الاختلاف ما بين العلماء حول تحديد عدد العائلات النصية، لكن اغلب العلماء متفقين ان في 5 انواع من العائلات النصية. ال4 المذكورين في هذا المرجع، وبعدين بيضيفوا نوع خامس بيسموه النص المختلط او الميكسد تكست تايب. والنص المختلط ده بيشير الى مخطوطات تم استخدام مجموعة مختلفة من المخطوطات المختلفة التي تنتمي الى عائلات نصية مختلفة علشان خاطر يكونوا هذه المخطوطة الجديدة، وقلت كلمة مختلفة كتير قوي. فهنا المرجع بيذكر 4 عائلات نصية رئيسية. النص السكندري اللي اغلب العلماء متفقين ان اقدم المخطوطات واصح المخطوطات وافضل المخطوطات هي من انتاج الاسكندرية، او هي التابعة للعائلة النصية السكندرية. فبالتالي بنجد ان اقدم البرديات من عائلة النص السكندري، واقدم مخطوطات الحروف الكبيرة زي السينائية والفاتيكانية من عائلة النص السكندري. وبعدين عندنا النص القيصري، وده نص عليه بعض الخلاف حول اهميته او حقيقة وجوده، والمفترض ان مخطوطات النص القيصري هي المخطوطات اللي تم انتاجها في قيصرية فلسطين. وبعدين في النص البيزنطي او النص الانطاكي، وده من اهم العائلات النصية اللي تم انتاجها في نواحي بيزنطة العاصمة الجديدة اللي كانت في تركيا الحديثة حاليا. وانطاكيا او بيزنطة كانت من اهم العواصم المسيحية في العالم، وكانت فيما بعد في القرن السادس والسابع الميلادي من اهم المناطق اللي كانت بتنتج مخطوطات للكتاب المقدس، وكانت من المناطق اللي انتجت الغالبية العظمى من مخطوطات الكتاب المقدس او العهد الجديد تحديدا. فلو احنا قمنا بحصر عدد المخطوطات القديمة اللي ما بين ايدينا ونسبناها للعائلات النصية المختلفة، وشفنا كل عائلة نصية منسوب لها كم مخطوطة، هنلاقي ان النص البيزنطي هو اللي له الاغلبية. ونص الاغلبية معناه باختصار ان العلماء بيدرسوا كل مخطوطات الكتاب المقدس وبيختاروا الشكل بحسب اللي موجود في الاغلبية. وفي فرق كبير جدا ما بين ان احنا نقول ان النص البيزنطي بالنسبة للعائلات الاخرى هو اللي له اغلب المخطوطات، وان احنا نقول ان النص البيزنطي هو اللي بيمثل نص الاغلبية. لان احيانا كثيرة بنجد خلاف ما بين اللي اجمع عليه النص البيزنطي وما بين اللي موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات. طبعا ده نادر شوية لكنه موجود. في بعد كده عائلة النص الغربي، وهي المخطوطات اللي تم انتاجها في فرنسا وايطاليا وانجلترا او اوروبا بشكل عام. ويجب التنبيه على ان هذا الشكل من النص ايضا انتشر في الناحية التانية من بحر الابيض المتوسط، اللي هي الجزائر وتونس والمغرب او شمال افريقيا. يبقى في النهاية عندنا النص السكندري في الاسكندرية، والنص البيزنطي في بيزنطة انطاكيا، والنص القيصري في قيصرية فلسطين، والنص الغربي في اوروبا فرنسا وانجلترا وايطاليا. العائلات النصية باختصار بتدل على ان مخطوطات العهد الجديد اصابها تحريف، وان مخطوطات العهد الجديد تأثرت بالبيئة اللي تم انتاجها فيها. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، وسامحوني لو جودة الصوت اقل شوية لان احنا هنشتري جهاز تسجيل جديد قريبا باذن الله عز وجل. لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. ولو تقدر تدعم وترعى القناة توجه لصفحة القناة على باتريون، هتجدوا الرابط اسفل الفيديو. جزاكم الله خيرا، الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.